نروح ندخلوا داخل. السلام عليكم خوتي، اليوم استلمنا كمية من الكمامات من الولاية، ورانا اتضح لنا بلي يا ودي نصها فارغة. هذه جمعية الكوثر للمسعفين المتطوعين بلدية شفا. ها قلب وشوف، افتح افتح. خالتي هذه العلبة الأولى، هاي خالتي هذه ال deuxième. من بعد كيف نتحاسبوا مع الناس، كيف يا ودي هكا، الله المستعان. هذه troisième، هاي quatrième، خمسة خالتي، ستة. شوفوا بعينيكم، هذو راهم محسوبين على اسم الجمعية باللي راح يتوزعوا للمواطنين هذو غدوة إن شاء الله بإذن الله. انظر، هذو راهم محسوبين على الجمعية. سما دايرين غير الوجه كي شغل الخضارين هنايا. حنا راهم دايرين هذيك السلعة الشابة من فوقها ومن تحت معها، هذو ها غزروا. ها واش دايرين غير التحتانية برك، ها دايرين غير الوجه التحتاني، هذا الوجه برك تاع الفوقاني برك، كي نقلبوا الكرتونة داير الوجه الفوقاني. زيد شوف، افتح لنا هذيك البطة الجديدة. خاوتي احنا نفتحوا الكرتونة ال deuxième، تبعوا معنا بلي احنا نفتحوا الكرتونة ال deuxième. قيس هنا بالحمراء، قيس هنا. شوف ستفهم ستفهم. هذا الوجه، الوجه فيه اجبد من تحت، اجبد لي في الوسط. خاوتي انظر، ها شوفوا بعينيكم، ها شوفوا بعينيكم، ها الوسطانيين دايرنا غير الوجه، هاي صار اكثر من الطوماطيش هذه، دايرنا الوجه الفوقاني برك والوجه التحتاني في الوسط كاع فارغين. ها زيد زيد اجبد، زيد خلي له، خلي الكاميرا، اجبد اجبد شويه من العينين باش يشوف. زين زين دايما انظر، ها طرطق طرطق، وريلو وريلو هذه باش غدوه ان شاء الله نروحوا للولايه نتحاسبوا معاهم، نتحاسبوا شحال كاينه من الكرتونه فارغه من الفيديو يا خويا، الكرتونه قطعت قدامكم. الله غير الله المستعان، الله المستعان. انا ما نظنش باللي جات هكا، ما فهمتش كيف ينحسبوا. حنا الامانه نتحاسبوا عليها، راهي قدامكم، ما تقولوش باللي عطيناكم الكمامات وما سلبيتوهمش. شوف شحال من وحده فارغه كي تحسب فيهم 4000. اسمح لي هنا، شوف هذه محمد، شوف واحدة نحيدك، واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10 11 12 13 14 15 16 قيس 17 18 19 20 20، وكل وحدة فيها 50 حبة، صافي 20 في 50 شحال واحد؟ 2000. كاينة 2000 خالتي، 2000 حبة خاصة. تعطينا على اساس 4000. نطلب من والي ولاية البليدة يفتح تحقيق، والي ولاية البليدة يفتح تحقيق، لقد استلمناهم اليوم من عند والي ولاية البليدة. وماذا بينا الجمعية ثاني كيعاودوا يزيدوا يديروا فيديوهات على حساب الفراقين اللي يمدوهم منهم، ماذا بينا يا خوتي. الجمعية استلمت اليوم الكمامات هذو، استلمتهم من عند والي ولاية البليدة. خالتي ديروا فيديو، قلبوا الكراطن اللي طاوهم لكم، هذو راهم محسوبين على اسم الجمعية، هذو معولين غدوه باش من بعد السما نبداو نتحاسبوا. بعد كان نبداو نتحاسبوا احنا مع الوالي، يقول لك وراي الكميه اللي سربيتوها ما كاش. مالا خاوتي الكراطن راهي خاصة 1000 كراطن شحال راهي خاصة؟ هنا في الوالي ولاية البليدة يفتح تحقيق حول الامراض، هذا مستحيل باه يجي كراطن هكا، الله المستعان مستحيل يا خويا، الله المستعان وربي وكيلهم اللي كان هكا، وما نظنش باللي كانوا جاو هكا. هذه في ال stock مانيش عارف لا سرقوهم ولا الله اعلم، ما نجمو نتهموا حتى واحد. حنا الامانه توصل باذن الله لمالها، واللي هي رب العالمين هو اللي يتولى امره. هيا السلام عليكم خوتي.